يلا ام احمد، وين صار الشاي؟ يا الله، اقول لك الحلال جوعان والزراعات ماكو ماي، منين نزلين؟ دبري لك حشيشات للهاشي. ان شاء الله، ان شاء الله. ننام للجيران، طلع فوقي، المهم شبعا. طبعا ايش بيك؟ شاي بارد. والله استوني نزلت من الشاي بارد اقول لك. والله استوني نزلت من الاربعة. هذا الشاي بارد. وداعت ولا استوني نزلت من الماء. ما صدقني؟ شاي بارد ها، الشاي بارد هاي صح؟ شوفي حار هذا؟ ليلك يلا، لم غراضك ليلك يلا، يلا ليلك بنتي جاي تاخذ شاي، الشاي يلا يلا.